يا مساء الجمال عليكم، يا مساء النواعم، يا مساء كل حاجة حلوة. بيقولوا عليه من أكتر الحاجات السهلة، مقاديره مظبوطة ومعروفة ومحفوظة وما فيهاش غلبة، بس مش كتير مننا بيعرف يظبطه. أنا واحدة من الناس جربته مرة واتنين وتلاتة وعمري ما عرفت أعمل فيه فيديو. كنت بصور الفيديو لكن ما بقدرش انزله لكم إلا لما جبت طريقة تطلعوا بيها مظبوطة بالشعرة. يعني عمرها ما هتسيح، عمرها ما هتفك، عمرها ما هتكون آم، فيها كرمشة كده، او يعني بتشقق مثلا. هتطلعوا مظبوطة التكات احسن من انك تبقي حافظة بس المقادير. يعني احضري معايا تكة بتكة كده واسمعي معايا تكة بتكة ايه اللي ممكن ينجح معاكي الغريبة الجميلة دي. كونك ان عارفة المقادير حاجة وانك تظبطيها دي حاجة تانية خالص. يلا حطي اللايك واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس، ولو بتشوفيني من الفيسبوك ما تنسيش الانضمام للقناة. بصوا، دي كوباية ونص من السمنة، سمنة بلدي. اي كوباية عندك بس هتعيري بيها كله. كوباية ونص، نصها ايه؟ كوباية الا ربع، ده هيبقى السكر. طب ضعفها ايه؟ 3 كوبايات، وده هيبقى الدقيق ومنخول ومش متضاف عليه حاجة. التكاية فين؟ اني بعد ما اظبط معيار السمنة وهي سايحة، ادخلها التلاجة تجمد شوية. دي اول حاجة. تمام. باخد المقدار كله علشان يطلع مظبوط زي ما انتم شايفين، عمالة احلف الايه، يعني الكوباية عشان اخد كل اللي فيها. ودي اهم تك، ان هي تخش التلاجة وتتضرب وهي ساقعة مش وهي سايحة. تمام كده. تمام. انا بحب اعملها بالايه، بالسمنه البلدي. تقدري تعمليها بعلب، تقدري تخلطي زي ما انت عايزه، بس ما ينفعش او ما يفضلش انك تعمليها بالزبده. يبقى ده مقدار كوبايه ونص، واي حجم اللي انت عايزاه بقى. كوبايه ونص من السمنه، وعليها كوبايه الا ربع من السكر البودر الناعم، وانا بضربه في البيت علشان ما يكونش فيه اي نشا. وهنزل بقى عليها، تقدري تعمليها بايدك لان هي سهله جدا. وانا ضربتها بالمضرب، هضرب لغايه لما توصلي لقوام ناعم ناعم واللون يفتح معاكي. مش هيكون زي بتاع البسكوت، لان بتاع البسكوت بنعمله بالزبده الصفراء والبيتي فور طبعا. ده بقى عشان هي سمنه مش زبده، فهتكون لونها ابيض. هضرب كويس جدا لغايه ما اتاكد ان الخليط بتاعي بقى ناعم وبقى سايل. تمام كده. دول التلات كوبايات مش هنزل بيهم قوي غير لما الف كده لفه من العجين واشوف الدنيا بتاعتها ايه. انا فعلا شلت منهم كوبايه، شلت منهم معلقه، يعني التلات كوبايات شلت منهم معلقه. تمام. انا هقلب كويس، ولما احس ان الاسباتيولا بتاعتي خلاص مش عارفه اتقلب اكتر من كده هنضفها واقلب بايدي. طيب، امتى امتى احس ان انا محتاجه اعجن، او امتى هوقف؟ هلفها كويس لغايه لما السمنه ما اشوفهاش في ايديا، يعني خلاص احس ان هي خلاص نضفت المكان كله. ويبقى انا بقلب مش بعجن، يعني بس يعني مجرد ان السمنه تخش في الدقيق وتتغلف بيها. تمام. مش بعجن، اوكي، بس تخلي. دي بقى معلقه اللي انا قلت لكم عليها شلتها. طيب هعمل ايه دلوقتي؟ هجرب العجينه في ايدي، يعني هدور واحده وهدوس عليها. لو لقيتها بتشقق هعمل ايه؟ هلف لفه كمان بالعجينه بنفس الطريقه اللي انا بعملها دي، مش هعجن، بس لفه كده بس. اهي بص، لقيتها بتشقق من على الحروف، لا طب عايزه لفه كمان. طيب تمام، لو ما شققتش خلاص يبقى احنا كده تمام. طب هنعمل ايه في الحاله دي؟ هنسخن البوتاجاز بتاعنا او الفرن بتاعنا يعني على درجه حراره 160. انا مش هدخلها على 160 عشان الفرن بتاعي عالي. لو انت الفرن بتاعك برد، ادي بص انا جربتها ولقيتها مش بتشقق. هجيب بقى صينيه صغننه، واخد واحدتين تلاتة كده اكورهم اهي، بعملها يعني كوره حجم صغنون خالص، علشان لما تريح تبقى حاجه بسيطه، ما تبقاش بقى نازله فطير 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 فطير. كمان كده. بسخن انا عندي هنا زبيب، وعندي شوكليت شيبس، وعندي كمان كريز، وعندي طبعا اللولي الحراري. بسخن الفرن على درجة حرارة 160. لو انت يعني الفرن بتاعك حامي يعني كفاية 150. ويا دوبك يا دوبك 7 دقايق اظبطي المنبه بتاع الموبايل. بص هي طلعت بالطريقه دي واحمرت سيكه، انا بحبها كده، انا بحب كده، بس هي مش مفروض تكون كده. تمام. دول اللي طلعوا ما فرشتش، زي ما دخلت زي ما طلعت نسبيا اهو، زي ما انتم شايفين شكلها حلو. آه يعني كده المقدار بتاعي مظبوط. اثناء ذلك انا كنت موديه فين بقى الطبق بتاع العجين ده؟ غطيته وحطيته في التلاجة علشان اكور كده وهو ايه، وهو ساقع.
هبتدي بقى اكور كوره بالحجم الصغنطوطي اللي انتوا شايفينه، علشان لما تريح سيكه تديني الشكل المقبول. اما لما هعمل كور قد الليمونه كده كبيره، ولما تيجي تريح سيكه مش هيبقى شكلها ظريف. اهم حاجه ان العجينه بتاعتي دخلت التلاجة. لو انت هتعملي كل الصواني اثناء ما اللي في الفرن يخلص، يبقى تدخلي الصواني التلاجة، ولما تطلعيها تدخليها على طول على الفرن. تمام. الشكل بقى التاني دوت هي شكل ورده صغننه. انا بعمل كور صغننه خالص وبلزق كل 3 جنب بعض علشان يديني شكل الايه، الكوره، سوري، شكل الورده. تمام، يعني كشكل جديد يعني. بس كده. واحط واحده في النص من اللولي الحراري. انا بخلص كل الكميه، وبعد كده بحط في الاخر الحاجات اللي انا عايزه ازوق بيها. تقدري تزوقي بقى بفستق، تقدري تزوقي بلوز، تقدري تزوقي بسوداني، ده ذوقيات. وفي ناس بتحب تاكلها ساده من غير اي تزويق، وانا بحب ده. تمام كده. طبعا الفرن دلوقتي فيه ايه، انا موطيه عليه علشان ما فيهوش حاجه. هدخل دي وهبتدي ارجع الحراره زي ما انا ما قلت، بندخلها على 160 لبالظبط 7 دقايق، مش زياده ولا اقل. بتطلع من تحت يا دوبك اتشمعت. ما تحاوليش تمسكيها طول ما هي طالعه من الفرن، علشان هتبصم وهتلاقي ايديكي بتغرس فيها وتحسي ان هي مش مستويه. لا، هي بتكون استوت وخلاص. اول لما بتشمع هي كده بالنسبه لها خلاص استوت. تمام. مش عايزين نقرص عليها ولا نديها الطبقه الحمراء اللي من تحت. ده اللي مفروض. اما انت بتحبي تاكليها ازاي فده يرجع لك انت. بصوا بقى، بعد ما طلعت هي عملت معايا تقريبا 4 سجون من الكبار، يعني من اللي هما 30 في 40. بصوا البياض من تحت، من فوق زي تحت، نفس اللون بالظبط. انا بحبهم صنطتين كده. انت حابه تكبري بقى، دي بالنسبه لك. انت شايفه الدوريه اللي انا عملتها طلعت الحجم ده. بصوا مبصمه من تحتيها ازاي. عايزه اقول لكم ان هي دايبه دايبه دوب. بصوا دي الاولانيه اللي انا عملتها، وانا بحب الاصفر مش بحب الابيض دي. وانتوا زي ما انتوا بتحبوا، يعني انا بحبها كده. بس السواها المفروض تبقى بيضه كده زي ما انتوا ما شايفينها. تعالوا نشوفها بقى. بصوا ناعمه قد ايه ودايبه قد ايه، جميله وريحتها تحفه. معموله سمنه بلدي بس، سمنه بلدي بس، يعني دي الا على اصوله. بجد بجد لو عجبتكم بقى ما تنسوش اللايك. مقاديرها سهله جدا، مظبوطه جدا، تتحفظ كمان. التكات بتاعتها مهمه، يعني مش مجرد ان انت تاخدي بس المقادير وتعملي من دماغك. لان انا جربتها مره واتنين وتلاته، ولما نجحت معايا وعرفت كل التكات حبيت اصورها لكم علشان اشاركها معاكم، علشان برضو تتعلموا زي ما انا ما اتعلمت بالظبط. انا عارفه انتوا كلكم شاطرين وكلكم بتعملوا حاجات احسن مني بكتير. بس ما فيش مشكله لو احنا افدنا بعض من خبرات او من تجارب سابقه يعني. فانا قلت لك هنا في الفيديو ده كل التكات. اهم حاجه ما تنقلهاش وهي سخنه. اشوفك في فيديو جديد. باي باي.